على بعد أمتار من التلفاز مخمد الأنفاس منذ مدة طويلة، منذ أن اتخذت قراراً بعدم تشغيله. كانت المرأة تغزل وحدتها على مهل، تنتظر بصبر أيوب أن يأتي الضيف القادم من أقصى الأرض، محملاً بعبق الغائب وأخباره. لعلها تعيد للدهن ذكرى فقدت ألوانها تدريجياً بفعل البلاء، وما زالت مصرة على أن تنأى تدريجياً، فلا تبدو منها غير ملامح باهتة كعلامات شباك الصياد. يتطلع إليها الصياد من البر فتنعش الأمل في نفسه للحظات، لكنها ما تلبث حركات المياه المضطربة أن تخفيها عن عينيها، فيخفي معها وجه الأمل الذي كان قبل قليل يطل على استحياء بوجهه المرتبك. رفعت المرأة رأسها نحو شاشة الحاسوب الجاثم بالقرب منها كحيوان أليف. لاحظت أنها تلقت رسالة بلهفة، فتحتها فقرأت: صباح الخير أيتها المرأة الطيبة. ابتسمت برقة، ثم ما فتئت انغمست في حيرة من شديد. فكرت أن ترد على التحية، لكنها لمست ثقلا في يدها، فأجلت الرد إلى حين. دق جرس الباب. حاولت كرد فعلي طبيعي تلبية النداء والقيام من مكانها من أجل فتح الباب، بيد أنها لم تستطع مغادرة مكانها. لقد داهمها ثقل في أطرافها فلم تقوى على تحريكها، لكن ما لبثت أن سمعت المفتاح يدار في القفل. انفتح الباب فظهر ابنها حاملا كتابا. توجه نحوها مبتهجا، طبع قبلة على جبينها، ثم اتخذ مقعدا له بالقرب منها، فسألته: هل من خبر جديد؟ ارتسمت على ملامحه سمياء الحزن، ثم رد عليها قائلا: انسي يا أمي، فالانتظار يضنيك. نفس الوعد بالحضور تكرر بدون فائدة. أفرجت المرأة عن زفرة مذارية دمعة ترقرقت من عينيها، لم تسمح لها بالظهور. لاحظ الفتى الحزن الذي طفق ينهج دواخل أمه كثعبان جائع، فحاول التخفيف عنها قائلا: اليوم حفظت موشحا جديدا، أحب أن تسمعي. قاومت المرأة حزنها ثم قالت: تفضلي يا فرحتي، كل آذان ساغية إليك. حمل الفتى العود وبلطف حضنه كإنسان عزيز يخشى عليه الضرر. ثم ما لبثت فراشات مزركشة أن حلقت في أجواء البيت. ترصدتها الأم بعينيها الكليلتين، وحين ارتفع صوت غناء الفتى حركت الفراشات أجنحتها بقوة، فخلفت في البيت نسائم داعبت بلطف ملامح الأم الحزينة. فكنست تدريجيا تعابير القلق من صفحة وجهها. تطلعت المرأة إلى شاشة الحاسوب ثم ردت: صباح الخير أيها الرجل الطيب، أعتذر عن التأخير في الرد. ثم تماهت مع الذكرى، وكأن أحداثها حية عيشها للحظة. رأت نفسها تركض من مكان فسيح لا نهاية له. هكذا كانت تعتقد وهي شابة أن أي مكان يحتويها فهو لا نهائي، ويمكن أن تقضي فيه العمر كله دون حاجة لغيره. وكان هو يراقبها من بعيد، يتلصص عليها من طرف خفي، فيما هي كانت مدركة للعبته الصغيرة هذه. فجميع صديقاتها كن يعرفن حقيقته، وما إن ظهر إلى العلن حتى يتغامزن فيما بينهن ويتضاحكن بأصوات غير مسموعة، ثم يتفقن بشكل عفوي ودون كلمات يتظاهرن أنهن لم ينتبهن إليه، لكنهن جميعا وبالتوالي يسترقن إليه النظر لتكوين فكرة عنه، ثم ما يلبثن أن يحاصرنها بثعالقهن الطريفة فتحمر لها خجلا. كن يحبن أن يقولن لها: ها فارسك قد حضر، لكنه للأسف بدون فرس. يحرضنها على أن تسترق نظرة إليه، لكنها تخجل من فعل ذلك، فلا تملك حينئذ سوى أن تركض هاربة من هذا الوضع الحرج الذي وجدت نفسها محاصرة فيه. تتبعها صديقاتها مبتهجات، فيما يحاول الفارس أن يتخذ له مكاناً أفضل
بعد أن غيرت وصديقاتها المكان. ظل الفارس على دينه مدة طويلة حتى كادت تيأس منه، بينما كانت هي تنتظر على أحر من الجمر أن يركب صهوة جرأته ويحدثها بكلمات مهما كانت بسيطة. بينها وبين نفسها فكرت أن المانع من أن يتقدم نحوها ويكلمها ليس سوى هذا اللفيف من الصديقات اللواتي لا يفارقنها، فاختارت أن تتسلل يوما إلى المكان وحيدة، لعل ذلك يكسر جدار التردد الذي يمنعه من الاقتراب منها. فلم تتوان في تنفيذ فكرتها، قصدت الحديقة العمومية التي تعرف أنها تتردد عليها باستمرار، وهناك اختارت مقعداً وجلست تنتظر بصمت وثبات. ولم يمض بعد من وقت حتى ظهر الفارس يحمل شيئاً غريباً لم تنتبه إليه سابقاً. بخطوات مرتبكة تقدم نحو المكان الذي يحتضنها، ثم ما لبث أن اختار مكاناً غير بعيد منها وجلس. بعد لحظات شرع يعالج ذلك الشيء الذي يمسكه بحرص، أخرجه من غشائه، فإذا به آلة موسيقية لم تر مثلها إلا على شاشة التلفاز. أصابها ذلك بالحيرة، في نفسها تساءلت: أترى نسي الفارس فرسه وامتطى صهوة آلته الموسيقية؟ وقبل أن تستفيق من شرودها كانت أنغام الموسيقى قد انفكت من قيدها وزحفت نحوها ببطء، ثم ما لبثت أن تقافزت كجراد جائع لتكتسح المكان بأكمله، ثم ما لبثت أن حلقت كسراب من السنون والمهاجرة. طوقتها تلك الألحان من كل جانب، ولم تنفلت منها إلا وهي في أحضان فارسها الهمام. فكانت تمرتها هذا الفتى القاعد أمامها يرسم الفراشات من حوله بإيقاعاته الجميلة. تطلعت المرأة من جديد إلى شاشة الحاسوب، تنتظر شيئاً مجهولاً لا تدري طبيعته. ظنت أنه قد يظهر في أي لحظة، فيما حفيف الفراشات ما يزال متواصلاً، والذكرى تقطع مسافات ضوئية لتحط في أحضان تلك اللحظة المرتبكة التي كانت تودع فيها فارسها بعد أن قرر السفر بعيداً بحثاً عن لقمة العيش. اكتسحها لحظتها شعور غريب، أحست وكأنها تراه لآخر مرة في حياتها رغم كلماته المطمئنة. وحين اختفى من أمام بصرها ليستقبل الطائرة داهمها إحساس بفراغ مقيت، اكتسحها من حيث لا تدري، وطوح بها إلى عوالم لا تخطر للمرء على البال. ما إن توقف الفتى عن ترانيمه الموسيقية حتى استفاقت من شرودها، محضنة ابنها بابتسامة جدلة، ثم قالت له: لا تغب عني أبداً مهما كان السبب. عانقها الفتى، قبل جبينها ثم قال: أبداً لا أستطيع ذلك يا أمي.